السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حذيفة محمد من قناة قصص حذيفة، ورجعت لكم اليوم بقصة جديدة. قصتنا لليوم راح تكون قصة جديدة في سلسلة الحكم والأقوال، وإذا ما تفرجتم المقطع الأول في هذه السلسلة أنصحكم تروحون تتفرجون. نتكلم عن قصة مثل النساء أولا. السلسلة هذه ببساطة راح تتكلم عن حكم وأقوال نستخدمها في حياتنا اليومية في الغالب، لكن ما نعرف المعنى الحقيقي وراها. كثير من هذه الحكم والأقوال كانت استنبطت من قصص وأقوال، ولفهم هذه الأمثال والحكم يجب علينا معرفة القصص وراها. تحمستم عشان تعرفون المثال اللي راح نتكلم عنه لليوم؟ خلينا نبدأ بقصتنا لليوم. قصتنا لليوم راح تتكلم عن مثل عادة حليمة لعادتها القديمة، وأتوقع كلكم أو أغلبكم قد سمع عن هذا المثل من قبل، لكن ما سمع عن القصة وراء هذا المثل. وصدقوني مثلي تماما راح تتفاجئون بعد ما تسمعون القصة. الغالب نستخدم مثال عادة حليمة لعادتها القديمة لوصف بعض الأشخاص الذين يقررون أن يتركوا بعض العادات، لكن في فترة قصيرة سرعان ما يعودون لفعل نفس العادة. هل هذه هي نفس الطريقة اللي تستخدمون فيها هذا المثل؟ علموني تحت في الكومنتات. الرواية هذه القصة كانت انه كان يروى قديما ان حليمة المذكورة في المثل هي زوجة حاتم الطائي المشهور جدا بكرمه، لكن على النقيض تماما زوجته حليمة كانت مشهورة ببخلها الشديد. كان حاتم يستضيف الضيوف في منزله في معظم الأوقات، وكل ضيوف حاتم الطائي كانوا يشتكون من عدم استساغتهم لطعام زوجته، بسبب أن زوجته كانت تستخدم القليل من السمن في تحضير الطعام. لما حاولت أن تزيد من ملاعق السمن في الطعام كانت يداها ترتجف من شدة بخلها. حاول حاتم الطائي بشتى الطرق لحل مشكلة بخل زوجته. أخبرها حاتم الطائي في محاولة لتحسين طهوها، فقرر حاتم الطائي أن يخبر زوجته بأن أجدادهم كانوا يخبرونهم بأن عن كل ملعقة سمن مضافة في الطعام سيزيد الله في عمرها يوما. فرحت حليمة فرح شديد بهذا الأمر، أصبحت تضيف السمن للطعام بدون أي توقف ولا تردد، فرحة بأن عمرها سيزداد. جميع ضيوف حاتم الطائي لاحظوا الفرق الشديد في طعام زوجته، وأخبروا حاتم بفرحهم الشديد بطعام زوجته الجديد، وأصبح الضيوف فرحين جدا بطعامها. مرت الأيام وحليمة كانت مستمرة بكرمها كأنها لم تكن بخيلة قط. واستمرت حليمة على عادتها وكرمها الشديد في إضافة السمن للطعام، لكن حدثت مأساة كانت على وشك تغيير كل هذه العادة. عندما توفى ولدهم الوحيد جزعت حليمة كثيرا وبدأت في حالة انعزال وكآبة، وكانت تبكي بحرقة يوميا. مرت الأيام وعادت حليمة إلى مطبخها بعد وفاة ولدها الوحيد، لكن في هذه المرة قررت حليمة أن تقلل من السمن تمنيا منها للموت، وأن تفارق حياتها من حبها الشديد لولدها، بسبب أنها كرهت المكوث في هذه الدنيا بدون ولدها الوحيد. عاد الضيوف لملاحظة الفرق الكبير في طعام حليمة قبل وبعد المصيبة. تناقلت الأخبار، أطلق الناس والجيران هذا المثل عادة حليمة لعادتها القديمة، وهي بالتقليل من السمن في الطعام. كانت هذه نهاية قصتنا لليوم، أتمنى أنها نالت على إعجابكم. علموني تحت في الكومنتات إذا قد سمعتم عن هذه القصة من قبل أو استخدمتم هذا المثال من قبل. لا تنسون اللايك والسبسكرايب والشير إذا أعجبتكم القصة. أتمنى إذا أنكم حبيتم تدعمون أنكم تشاركون كل هذه المقاطع مع أي أحد تتوقعون أنه مهتم في القصص. لا تنسون تتابعوني في مواقع التواصل الاجتماعي وتشاركوني اقتراحاتكم وآراءكم للقصص التالية وتحسين محتوى القناة. انتظرونا الأسبوع اللي بعد الجاي بقصة جديدة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سلام.